Dozens of people have made their homes inside this cemetery. None want to live here, but they say they have nowhere else to go. The people live in this cemetery. Their houses, they are made of tent, clothes, and stones. Many of them are roofless. They are prone to collapse at any time given the poor quality construction. We will have interview with these families who are living between these graves in the cemetery in Gaza City. كيف حالك؟ والله حالي مزوق، ما انت شايف. هاي حالي على النار وهي الشاي وانت شفت بيه بعينك. طب كيف انتوا الان عايشين الاطفال بين القبور؟ عايشين الاطفال من الحيايا والعرابيد والتعابين والغراب البين والعقارب والدنيا. هذا بيتك هذا؟ هذا هو. هاي البيت تبعي، هذا هو. هذا سقوط. طب هذا اي السقوط ولا كيف؟ لا هذا والله هي بيت بنام انا هذا. لا بتشوف ولا بتنيم. ايش انت الان رسالتك الى المجتمعات المسلمه في كل انحاء العالم؟ والله رسالتي اني اعيش عيشه كريمه بخلق 100 متر ب 50 متر، اعيش عيشه كريمه، ما لو اطلع من هنا لقيتها يجرفوها واطلع. نعم. يجرفوها واطلع، بديش اياها كلها اطلاقا يعني. طب الان احكي لي عن معاناه الاطفال الصغار، كيف انهم بخافوش عايشين بين المقابر؟ بخافوا من المقابر في الليل، والله بيطلعوا بيرتعشوا راش، بخافوا من الكلاب، بخافوا من الحاجات الحيايه العربيه، بقول لك من جميعه. نعم. طب عمو احكي لي انتوا بتخافوا وانتوا عايشين هنا مش خايفين؟ انتوا خايفين؟ ايه؟ من ايش خايفين؟ وش كمان؟ ايه بتخاف انت؟ ليش؟ بتخافي من القبور؟ لا. ليش؟ بتخافوا؟ وش كمان؟ Life is very hard for the children living in this cemetery. They were born here, among the dead. Their homes between the graves. The smile on their faces hide fearful stories.